سلام سلام حبيباتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير ومهنيين وفي احسن الاحوال وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. دونك فيديو اليوم كما راكم تشوفوا في العنوان هو اول اشا، يعني لي زاشا اللي درتهم في هاد لا بيريود تاع الشتاء. تعرفوني البنات ما نقدرش كون نشري حاجه ولا زوج ندير لكم فيديو، دونك تعمدت انه نطمهم على فون وندير لكم فيديو واحد. يمكن راح يجيكم شويه طويل، الا شفتوا فريمون جا طويل نقسمه لكم على دو بارتي. دونك الحاجه الاولى البنات اللي نبداو بها، الوغ لي كول غولي كيما نعرفوا راهم دايرين البوز هاد لا بيريود، دونك تلبسوه مع دي تاي اوت بونطالون ولا تلبسوه مع افيك دي جوب بليسي دي جوب دروات ليسونسيال. دونك البنات انا هذا شريته في الكري، مي ما شريتوش سامبل كيما راكم تشوفوا هنا اليدين تاعو مخدومين، شوفوا او نيفو ديبول هامليك، شريته في الكري كلير. يتباعوا في ماركت بلايس، يتباعوا 70,000 80 بيان سور افيك لا ليفريزون طيح لك واحد 100 دينار ولا. ليسونسيال البنات انا هذا شريته 70,000، شريته في المارشي تاعنا، مارشي تاع سوغيكا. البنات اللي يسكنوا هنا هاد لي زونفيرون هاولي كيفاش جاي بازيك نورمال. فوالا شريت ثاني ان مونطو البنات. دونك لو مونطو هذا خيرت هاد لا كولور ديفيرونت بيان سور. توجور نقول لكم البنات اللي تسقسيوني في انستغرام رحمه وشنو هما الالوان اللي نبازيو عليهم اللي نقدروا نلبسوهم مع حاجات بزاف. دونك انتي تعرفي حوايجك اللي عندك لو نوار لو بيج، دونك تو اساي داشتي دي كولور فونسي كيما لو غري لو مارون يلبسوا معاهم بزاف عفايس. انا هنا خيرت هاد لا كولور تاع بون ماشي تو تافي بون سي مارون كانيل، فوالا رايح القرفي. هاي لك لا كولور تاعو ان شاء الله تكون تبان لكم بيان. droit جاي كلاسيك، فوالا فيه دي بوش ايسي ولا ديكوب تاعو الي سامبل. فوالا دونك هذا شريته في المارشي تاع الجرف، شريته 4800. شوفوا اليدين هنا كيفاش جايين، مام هنا لا ديكوب تاعو و سكي بيان فيه قلتلكم جاي كلاسيك ما فيهش ميم با لي بوطون، جاي دروا. فوالا لا لونغور تاعو انا باغ اكزومبل كي نلبسو يجيني جوست مع لي جونو، دونك جوست. فوالا شريت تاني هاد لا جوب en daim، دونك سي لي جوب بليسي. هذه البنات جات فيها اون سانتور، انا نحيتها باسكو ما عجبتنيش لا سانتور، ماشي فريمون حاجه. دونك لا كولور تاعها حنا ماهيش تبان فريمون يتريحها شغل غري ولا مش عارفه، مي سي دو نوار كوربو فريمون نوار. الطول تاعها بون الطول يجي جوست عباكم ماما افيك دي بوتين ولا تقدروا تطلعوها شويه في لاطاي باش تجيكم يبانوا لي بوتين تاعكم. دونك هذه شريتها الله اعلم لا ما خفتش انك يدب يا ربي، شريتها في المارشي تاع رويباج لي بيي 2500، فوالا 250. الوغ شريت تانيت هاد لا تونيك. دونك هاد لا تونيك فيها دي بوطون، استناو تشوفوا نغلق لكم. دونك هاي لي كيفاش تجي، فيها دي بوطون هنايا هملك منهم فيهم، دونك لا كولور طون سور طون. فوالا وهنا او نيفو دي مانش فيها دي زيلاستيك، هاي ليك بزاف شابه في اللبسه تاعها، تجي تو دروات. هنا او نيفو تاع لا طاي فيها اون سانتور نوار تاني، سا ديبون لا كولور اللي تشريو، كاين لي في الروي هنا تجي تاعها مارون، لي جون تجي جون اكسيتيرا. ولتحت فيها شوفوا دي فولون، فوالا شوفوا هنايا شابه بزاف اللبسه تاعها. هذه تاني بون بور لي نو حجابيست يلبسوها كوم دي روب افيك دي كافاليير دي با اي تو، سينو كوم ليكات بور الحجابيات افيك ان بونطالون جاي سليمي تو، يقدروا يلبسوا معها دي كافاليير دي بوتين اكسيتيرا. هذه شريتها تاني في المارشي تاع رويبا، شريتها 3200 320. دونك هذه قبل ما نروح سي اون مارك ترك نورمالمون بوليم. فوالا شريت تاني هاد لو شوميزي، دونك سي اون سورت دو شوميز ان سوا، التيشو تاعها بزاف بارد شباب. هاي ليك انا جادور هاد لا كولور، دايوغ مازال ما لبستهاش. شوفوها فلويد، شوفوا القماش تاعها بزاف خفيف وشابه، اللي تري كلاسيك. شوفوا ميم لي بوتوني تاعها جايين اون دوري هنايا، استناو. فوالا هذه سي اون مارك انجليز، واحد لا بوتيك في فوردلو شريت عنده. فوالا يبيع تو سكي امبورطاسيون كوا انجلي. هاي لي كيفاش جايه.
عنده في هاد لا كولور وعنده في البريك يتكرفست. شريت تاني هاد لوشال، هذا بزاف حنين، بزاف حنين، هايل. هذايا جلي بي 1000 دينار، يعني شارب طويل تاع الشتا تاع البروده هذه اللي جازت علينا، واش نقول لكم. دونك شوفوا لي كولور اللي فيه، دونك طوندونس بزاف شابين لي نيونس هادو، لو روز، لو غري، لو بيج كلير، لو بلون. دونك واش لبستو يجي معاه، سوا ديروه ان شال هكذا، ولا كاريمون تغلفوا روحكم بيان تروحوا للشريعه تحوسوا. دونك هذا شريته ب 1000 دينار. شريت تاني دي بوتين، شوفوا شريت هاد لا كولور. هادو البنات لقيتهم يعني بدون مبالغه، نذكر البلاصه بصح ما نذكرش المحل، لقيتهم 520 ألف، وكنت سقسيتو سور انستغرام باسكو لا باج تاعو قال لي 520. ماركت بليس لقيتهم 370 بيان سور افيك لي فري دو ليفريزون، واحد 300 400 دينار يطيحوا لكم 400 ألف. دونك شوفوا الفرق تاع 1200. فوالا شوفوا كيفاش جاي اوندا، ولا سيمال تاعو عجبتني باج مع لو مارون سافا، باسكو كاين وين تصيبوا هذاك حل، انا ما ننصحكمش فريمون كاتاستروف. لو طالون تاعو تاني اوندا، بزاف خفيف، فريمون خفيف يهبل، مام في اللبسه تاعو شباب. دونك هاولي كيفاش جاي، فوالا. نحبوا نخلي لكم، مازال ما لبستوش يعني، ها كنت تشوفوا فيه. نخلي لكم ان شاء الله لو لين تاع اللي شريت من عنده هكذا، سي فو لي كوموندي يجيبوا لكم حتى ا دوميسيل، صادير لا ليفريزون. دونك شريت تاني هاد لو ساك. دونك كاين هذاك الياس ساك او معروف، دوك نويكم تاني شريت عنده ان ساك. دونك شريت هاد لو ساك نوار، فوالا. هذا بصح ماشي عند الياس، هذا شريته نورمالمون في ميسوني، نورمالمون شريته في ميسوني، جاي نوار وفيه سانتور دوري، سلسله، فوالا. يتحل تكير، فيه بليزيور بوشيت لداخل، كلاسيك. Alors شريت une robe en laine, je vais vous la montrer. دونك تجي طويله، دوك نسيت كيفاش نحط لكم اون فوتو. شوفوا كول رولي بصح في العريض، يعني تجي هنا بوفون كامل، شابه بزاف هذه في اللبسه تاعها. عندها لي مانش تاعها تاني شوفوا طوال، ولتحتها جايه شغل مخنوقه، شوفوا كيش جايه. يتسمى كي تزير هنايا او بواني، هنا لي مانش تاعكم يجوا بوفونت. هذه بزاف شابه، شريتها في البلون كاسي باش يتبان لكم، تو دروات لتحتها، طويله. دونك هذه باغ اكزومبل البنات تقدروا ديروا لها اون سانتور في الكانيل افيك دي بوتين ولا دي بوتس كيما اللي شريت هادوما. دونك فوالا شوفوا لو بلون كوسي يمشي تري بيان مع الكانيل افيك اون سانتور خمار ولا ان بتي ساك هكذايا. دونك صافي لافير ان مونتو غير من الفوق. دونك يعني نتوما هو لو ستيل تاعكم، تقدروا تلبسوها افيك دي باسكيت، سي كوم فولي. دونك البنات هذه قلت لكم شريتها بصراحه كانت اختي شافتها في ماركت بليس، وحده تبيع دي روب هكذايا، يافي اون غري جو كرو لو نوار، وهذه ما بروبوزي قلت لها تجيبي لي. فينالمون جيتي با ديسو، يعني فريمون عجبتني، باسكو دي فوا نخاف نكوموندي وما يجيونيش كيما في لا فوتو. هذه ان شاء الله راح نخلي لكم تاني لو لين تاع لا باج تاعها سي فوز انتريسي. شريناها 260، لا روب دير 2600. و سكي بيان البنات كي تجيب لكم تقول لكم الا ما جاتكمش نقدر نعاود نديها تخيط تزيد لكم، صديق في الطول ولا تنقص لكم ولا تعطف، باسكو يباري كو هما اللي يخدموهم يتخيطوا هنايا. فوالا. الوغ واش ثانيت شريت ثانيت دي كافالير. دونك شوفوا دي كافالير شريتهم في المارون، ماهوش يبان اكزاكتومون، استناو نوريكم هذيك لا ليكات اللي وريتها لكم دوك شويه، باسكو هذاك النهار شريتهم كيف هكذا باش تكون عندكم اون ايدي. دونك انا نهار شريت هذه شريت هادوما، لا كولور سي فو رماركي سي بريسك لا ميم، فوالا. وكم انا عندي لو نوار وعندي الكانيل قلت نجيب حاجه ديفيرونت هكذا، جو في لا تروفي تاني في حوايجي. دونك شريت هادوما، هادو شريتهم 450
في رويبه. دونك جايين سامبل ما فيهمش لي طالون. شوفوها ماشي حاجه عاليه ولا يعني كونفورطابل في المشيه. هنايا اللور جاي الاستيكي افيك اون سانتور ومنا فيهم اون بتيت بوكل هنا ديزاين بالدوغي. فوالا عاملين كيفاش جايين. فوالا الوغ شريت تاني فوالا من عند واسمو هذاك إليا ساك. دونك شريت هاد لو ساك. هذا سي ان ساك كلاسيك فريمون لا كاليتي تاعو بزاف شابه يعني خشين. ماشي البري تاعو 1000 دينار فرانشمون. شوف دونك هاوليك شوفوا كيفاش جاي الداخل. فيه لا سانتور وفيه دو كوتي الداخل. فوالا البنات اللي راهم يجهزوا ولا صافي تروحوا عنده فزالي تروفي دي زوكازيون يعني ان با راتي. اش ماشي يدير فوكس هذا اسانسيال. هاوليك لو ساك نحط لكم لي ساك منه باش يبانوا. هو حاب يحكم بلاصه. فوالا واش شريت تانيت. الوغ كاين واحد لاباج البنات تانيت سور انستغرام يبيعوا دي شوسور. دونك عندهم حانوت في برج بوعريريج وعندهم تانيت حانوت في كيما بلاصه امير في الجي سونتر. دونك البنات رحت الحانوت هذاك لي موديل شفتهم في انستغرام قال لي ما كاش لازم نجيب لك من البرج. جي في كوموند اليوم غد من داك جابوهم لي. دونك جبت هاد لي بوتين البنات شوفوا شحال شابين جايين شغل سيربون يسون تري كلاس. شوفوا لي طالون تاعهم تاني مخدومين بلا ميم فاصون كيما هدايا هنا. هاوليك ليجيرمون سازير لو طالون تاعهم جاي كاري ومن بعد يحبط ليجيرمون بوينت في المشيه كونفورطابل. هاوليك فيها اون فيرميتور هنا بزاف شابين فرانشمون جي با ريغريتي ولي بري تاعو بزاف هايلين. فوالا دونك جبت هذا اون نوار وكريت عنده واحد لي صابو كانوا عجبتني في الصيف كنت شايفتهم في انترنت مي بصح هنا ما لقيتهمش. شوفوا سبحان الله رحت نحوس على دي بوتين كوم باغازار لقيت في لاباج تاعو هاد لي صابو. دونك جي بروفيتي لوكازيون شريتهم. جو لي زي بايي 280 الف لي صابو. هذا الله اعلم 260 270 هذا 260 نورمالمون. نخلي لكم لي بري في لا بار دانفو هكذا باش تكونوا سور. نوريكم هذاك لو صابو. دونك شوفوا مازال يديرت له الكارت وحد حاله. دونك شوفوا كيفاش جاي لي طالون ترانسبارون. هامليك هنا سي دو دان وفيه زوج خيوط تاع ستراس. ريغاردي هذا هبلت عليه دالي عقلي. عندهم في لو بيج وعندهم في البلون كاسي. هاوليك كيفاش جاي في اللبسه تاعو بزاف شباب. نسي ان شاء الله ندير لكم اون فوتو. نو ما نديرلكمش اون فوتو باسكو vous avez demandé اون فيديو تاع لي شوسور اي تو سواري وتاع كل يوم. دونك رايحين تشوفوه في لا فيديو ملبوس. فوالا شوفوا شحال شباب. هذا في الرجل يزيد النص مع بايه مع شيباني سروال شلقه الله بزاف شباب. والطالون تاعو كي تمشوا به مقعد. شوفوا سنا فوق النوار يبان. شوفوا ماشي بوينتو دونك الاز الوقفه به. هاوليك واش شريت تاني. شريت خمار هادوما نوار هادوك جيرزي. شريت تاني هذا شريتو شحال شريتو هذا سيت 25 35 ان تريك كوم سا كيما نتباعو كامل. شريت لي با هادو شوفوا لي با والمساسك تاع الخمار نشريهم تقول مانيش عارفه في كل خرجه لازم نشري لي با ولازم نشري مساسك. ما فهمتش المساسك كيفاش راهم يطيروا سي انكرويابل. هادي جو كومبرون بالك تدي مايا بالك بصح المساسك واش الخاوه ما تشدوش بلاصه. دونك فوالا هادو سيتي لي زاشا تاوعي. كاين بون قلت لكم نقسم لا فيديو جو في با فيغ كلش على فوا باسكو ديجا راني نشوف فيها 15 14 انا رايحين ل 15 مينوت. ما نطولش عليكم البنات. ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم تكون عجبتكم. الا عندكم دي بروبوزيسيون ولا خلوا لي تحت في لي كومونتير مع دي كومونتير شابين كيما نتوما. ان شاء الله كنت خفيفه عليكم وديتو دي زيدي. ما نسيتكمش راح نخليكم في البار دانفو لي زادريس اللي شريت من عندهم كونسيرنو فيسبوك ولا انستغرام. الاخرين راني قلت لكم وين شريت. تهلاو لي في روحكم بزاف ونتلاقاو فيديو الجاي. وما تنساوش ديروا واش ديروا ابوني وديروا ان بوس. باي.